السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة يا جماعة أنا رايح طريق اسمه طريق الموت. طريق الموت ده هو حصل كتير قوي فيه يا جماعة. تدعمونا باللايك والشير. هحكي لكم قصة كده، بس إن شاء الله لما نخش الطريق، لسه كده ما دخلناهوش لسه. إن شاء الله هحكي لكم قصة كده لما نخش الطريق. احنا قربنا خالص اهو. ده اول طريق اهوت، هو ده الطريق. والله يا جماعة احكي لكم قصة دلوقتي. والله هذا حصل وانا كنت طالع من الخلا. قابلت عربيات الداخلية كتير جدا في هذا الطريق، فحبيت اتطقص واشوف ايه اللي بيحصل. دخلت لقيت شاب مقتول، مقتول، وصاحب الارض اللي انا هنروح له كمان شوية ده وهو ماشي بعربيته فوجئ بواحد مرمي على الطريق، فكره مغمى عليه او واحد من اللي هم بيتعاطوا المخدرات. وعند النظر فيه جيدا وتقليبه كان مرمي على وشه، عدلوه على ظهره لقوا الشاب توفى الى رحمة الله، اثر كذا طعنة في البطن. والله على ما اقول شهيد، وانا شفت هذا الموقف بنفسي انا والسيد رئيس المباحث، اقسم بالله هذا حصل. دلوقتي داخلين وهوريكم فين الجريمة تمت بالظبط. يا رب تكون الاضاءة واضحة. الاضاءة مش واضحة ولا انا مش شايف أنا. هو طريق مظلم، الاضاءة مش فيه، مش واضحة قوي، لكن احاول اوضحها على قد ما اقدر. طبعا ما حدش بيخش الطريق ده خالص، محدش يجرؤ انه يخش الطريق ده بعد العشاء، استحالة حد يخش الطريق ده. زي ما انتم شايفين كده مفيش اي بني ادم فيه. يا ساتر يا رب. لا ده طائر، طلع طائر بيطير اهو. عامل برضو المفاجأة، يبقى ليه عامل قوي جدا. عامل مفاجأة، عامل قوي جدا. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. القاتل بقى كان عزكم الله، كان ملقا في هذا المكان بالظبط اللي احنا واقفين فيه. هو المكان ده كان نايم فيه بالظبط، قصاد ملعب كرة تحت الإنشاء، والملعب اهو. ده ملعب طبعا مهجور.
يا ساتر يا رب. سامعين الطيور؟ هيقع ده ولا ايه؟ متقعش هنا، مبتقعش ليه يا عم؟ تقريبا يمامة دي ولا ايه؟ انا شايفها على فكرة بس الكاميرا مش جايباها. انا اسف يا جماعة، انا طيرت الطيور، كانت امنة في سربها. في صوت، في صوت، سامعين يا جماعة؟ في صوت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حد هنا؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من شر ما خلق.
الله اكبر.